ويفجع أهله وإخوانه ومحبيه. وهذه بعض الوقفات عند القيادة، ومع نزول أمطار وفي تلك الأجواء الجميلة تجد البعض أثناء القيادة يسرع وما يدرك أن المطر مسبب لانزلاق السيارات، وهنا تقع الكارثة وتقتل الفرحة. لذلك نقول لك انتبه، لا تفجعنا لا تفجعنا. تجتمع السيول في الأودية وتغلق الممرات والطرق، لكن البعض تستهويه المغامرة ويحاول يتجاوزها مع تشجيع بعض اللي ما يدركون خطورتها. السيل مو لعبة، فلا تفجعنا لا تفجعنا. انت سباح ماهر وتعشق السباحة والغوص وتحب الناس يشاهدون مهاراتك، بس نذكرك ان السباحة في السيول تختلف عن السباحة في غيرها، وهنا نقول لك لا تفجعنا لا تفجعنا. تحب البر والكشتة، تحب التخييم والفلة، نذكرك انك تختار المكان المناسب ولا تخيم مع اطفالك عند المستنقعات او في الاماكن المنخفضة. ممكن يجيك السيل والمطر بالليل، يا رب ما تفجعنا يا رب ما تفجعنا. الخير نازل والكل مبسوط، والشباب تستهويهم الطلعات والنفور، مغامرات التضعيس والتجمهر والتفحيط. بالله عليك لا تفجعنا لا تفجعنا. نسمع صوت الرعود ونشاهد لمعة الصواعق والبروق، ومع ذلك ينشغل بعضنا بالتصوير والتوثيق مع كثرة التحذير من استخدام الجوال في هذه الحالة. لا تكون عبرة لغيرك ولا تفجعنا ولا تفجعنا ولا تفجعنا. وبالأخير نقول لك المغامرات المهلكة ما تخليك بطل، خلنا نكمل فرحتنا ولا تفجعنا.